جنرال، برأيك إذا حدا بيتدرب تدريب بنوادي رماية أو غيره، هيدا الشي كافي إنه هيدا الزلمة يكون كفؤ بمعركة أو بحرب؟ ليه المعركة شي والرماية على الكرتون والورق شي تاني. الأرض المعركة بدها شجاعة، بدها رباط جأش، بدها تدريب، بدها ركاب قوايا. أوكي، يعني أنا بفهم منك إنه بتساعد أكيد، بس هو منه كل شي. اللعبة عندكم مختلفة تماما. ليه الرماية على الورقة غير الرماية على البشر. وصلت الفكرة. أهم شي ما نقوص بالعالي. قوص بس عن الفغالة.